بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هذا هانجر ستيشن برنامج. كيف هذا طريقة؟ كيف أول شيء هذا كيف يجي واي فاي نفسه هذا جوال. شوف فوق، هذا فوق ضرب نفسه جوال، يعني كيف طريقة جوال نفسه. هذا هنا حصل الحين فرح فندينا كله واي فاي هنا في موجود. أي واي فاي يبغى هذا سوي أول مرة ضرب هنا، بعدين كونكت، بعدين رقم سري. طيب هذا يجي هنا واي فاي، هذا شغل واي فاي. هنا في موجود اوردر ستيشن، هذا في موجود اوردر ستيشن، هذا على طول افتح. طيب يفتح هذا، بعدين هناك هذا يجي كله برنامج. هذا ان شاء الله الحين يجي يفتح، هذا يجي يفتح. طيب هنا في موجود غير مفتاح، هذا ضرب هناك هذا يسوي مفتاح، هذا يجي يفتح، يعني هنا حصل كله أغراض. طيب هذا لازم نسوي هناك فريش عشان هذا يجي يفتح، هذا يجي يفتح. بعدين هذه هنا في موجود أول يعني بالليل تسوي حساب موازنة، ضرب هذا تاريخ الطلبات، هذا بعدين يطلع كله موازنة من هناك. طيب هذا هناك ضرب، هذا في موجود أي أغراض هنا في موجود. مثلا أول شيء في فوق موجود مخبوزات، هنا عندكم أي شيء في موجود هنا ضرب. مثلا مناقيش جبنة كاوي ما في موجود، هنا ضرب، يعني هذا سكر، ما في موجود سكر، ما في موجود هناك هذه سكر. في شيء موجود هذا يفتح. طيب بعدين هنا في موجود مفرزنات، ورك عنب، هذا كله نفسه، يعني هذا ورك عنب صغير كبير كله في موجود يفتح، ما في موجود سكر. طيب هذه واحد. بعدين هذه عدادات، هذا في لغة، يعني مثلا انت يبغى لغة عربي، لغة انجليزي، لغة اردو، هذا في موجود. هذه. طيب هذا هنا يجي يفتح، هذا كله في موجود. بعد في كيف يعني يجي طلب، هذا يجي هنا على طول واحد فاتورة، انت تسوي هنا مقبولة، تسوي مقبولة او هنا تسوي برنت، تسوي مقبولة او برنت، بعدين يطلع واحد فاتورة. خلاص هذا فاتورة، انت سوي طلب كامل. طيب طلب يجي كامل او يجي على طول سواك، بعدين هو شيل حق انت اوردر كله. مثلا هو في موجود هو يدفع فلوس على طول شبكة، بعدين ما في شيل انت فلوس، ما في شيل فلوس حق شبكة، ممكن هو يدفع كاش بعدين انت شيل فلوس. هذا كيف بدل هناك، هذا من هناك سوي شوية، هذا يجي يفتح، هذا بعدين نفسه هذا عادي رول. طيب من هناك اي وقت بالليل انت يبغى تسكر، اول يبغى تسكر، بعدين سكر من هناك على طول باور اوف، يعني نفس الجوال. هنا سوي شوف فوق يجي ريبورت او شيت داون، سجل شيت داون، هذا يجي باور اوف. طيب هذا يعني نفسه جوال، بس على طول هذا يبغى يفتح. الحين شوف فوق في موجود مفتاح، هناك اي شيء انت حسن، هناك اي شيء في موجود هو في موجود هناك، اي شيء يجي خلاص. هذا من بس هذا واحد شيء ثاني، ما في يعني زيادة حركات، بس هذا واحد شيء. او يجي اوردر على طول سوي مقبولة، هنا يجي مقبولة على طول سوي مقبولة، بعدين هنا يجي برنت، سوي برنت، انت سوي برنت، بعدين يجي على طول تطلع فاتورة. خلاص.